ديت. سلام البنات، واش راكم خياتي العزاز؟ واش راهي صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وصحتكم لاباس. نتمنى الفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل بخير، مهنيين وفرحانين. ربي يدومها نعمة علينا وعليكم ان شاء الله. نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة وازكى السلام. كما راكم تشوفوا خياتي، اليوم ديتكم معايا جولة لل supérette، رايحة نقضي قضيان الشهري للشهر juillet 2026. حبيت نشارك مع خياتي باش تدو افكار، des idées، تعرفوا الاسعار وين راهي لاحقه، وراح نشارك معاكم كامل كل التفاصيل، واش شريت واش ما شريتش مع الاسعار. و bien sûr الاسعار راهي راح تختلف من الولاية الولاية. ابقوا معايا خياتي وما تنسوش الدعم تاعكم بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. بسم الله على بركة الله. بديت لكم بالسكر، الله يحل اياماتكم ان شاء الله. شريت لهنا 5 كيلو نتاع سكر ب45,000، احسن من تروحوا تشرو بالكيلو، راح يستقام لكم شوية غالي. كسكس عمور اللي ما نستغناش كامل عليه، بزاف هايل يا البنات. اللي مازال ما جرباتوش ونقول لك جربيه وشوفي شحال يجي شباب وما يتعجنش كامل معاكم. كنت شريت لهنا deux paquets، لل paquet 13,500، راهو غير يزيد يطلع. بدلوا له l'emballage نتاعو، ما كانش هكا، دوكا راهم بدلوه. ولهنا خياتي شريت لهنا الملح هذا نتاع صومام 5000 لل paquet، ما على باليش الا هو غالي ولا زادوا غلاو. على ما اظن زادوا غلاو في الملح، اللي كان يدير 3000 راهو دركا 5000. مانيش موالفه نستعمل صومام، اول مرة موالفه نشري شمسي يدير 3000، هذا ما على باليش اذا كان من الاول 5000 ولا دوكا زادولو. شفتوا sachet deuxième كانت تقطعت لي مع القضيان، mais معليش. لهنا خياتي كنت شريت حميصه 40,000 للكيلو. انا نحب نتاع الميزان لانه طيب لي، نتاع ال cacheté هذيك انفعرت منها خياتي. واحد المرة شريت واحد la marque والله ما طابت لي، قعدت لي هكا قرست. ما على باليش est-ce que انا طحت في la marque ماشي مليحة ولا وليت نخاف من ال cacheté. وشريت لهنا كارانطيطه 13,000 لل paquet، كنت شريت deux paquets. كيما راكم تشوفوا خياتي، وليداتي يموتوا عليها وانا نحب نطيبها كي نكون مشغولة، نطيبها ونديرها في الكوشة وراني نخدم في شغلي. هنا خياتي شريت vermicelle البركة 8000 ال paquet، شريت deux paquets. Les pâtes ما شريت لهمش كامل لانه ما مش يحبوا كامل ياكلوهم لي، بصح vermicelle يحبوا ياكلوها بالحليب ولا نديرها شوربة vermicelle تجي بزاف بنينه. ولا هنايا خياتي تشهيت شخشوخات الظفر، هذه شخشوخه ماهيش تاع اليد، هذه تاع ال fabriqué. شريت من رقيقه كامل دير 11,500، فيها 900 غرام. سميد مولا المتوسط شريت نتاع 2 كيلو ب22,500. نحب ندير مقروط، نحب ندير مثقبة، طمينة، يعني هذا السميد بزاف هايل يا البنات، ما نستغناش كامل عليه. اذا حبيتوا ديروا الطمينة ولا المقروط ولا مثقبة، هذا هو السميد راح يجيكم هايل. وشريت لهنا قهوة فاميكو، شريت 3 paquets، لل paquet 25,000. فاميكو اللي ما نستغناش كامل عليها وما نبدلهاش. لو كان ما نلقاش فاميكو نشري ميل. اذا تحتمت عليا وما لقيتش كامل فاميكو نشري ميل، بصح ما تجينيش كيما فاميكو. وشريت لهنايا شاي كمية دير 26,500، فيها 100 غرام، واول مرة رايحة نستعملو ونشوفو est-ce que مليح ولا لا لا. وكنت شريت ثاني مزهر الزينة كيما راكم تشوفوا خياتي، فيها un litre يدير 8000. ننصحكم به يا البنات، فيها واحد ال goût المزهر نتاع زمان، تريح ريحة شابة وقاطعة. اذا درتي به المقروط يا سلام، عندي ما نحكي لك، هذيك الريحة تشميها منين منين. شريت لهنا ارز بسمتي 32,500 للكيلو كيما راكم تشوفوا. وهنا خياتي كنت شريت حسيلة المرجان 1 كيلو ب18,500. ما نكذبش عليكم خياتي، موالفة نخدمه في الدار ويجيني كيما نتاع المحلات ولا خير. هذه المرة كي رحت لل supérette لقيته قدامي رفدت منه. مارغرين ديما 500 غرام ب18,000، مليحة للطلي، للطبخ، للحلويات، وال goût نتاعها بزاف هايل وكل واحد واش يحب.. كنت في الاول نستعمل لابيل، من اللي دخلت ديما ما نستغناش كامل عليها. وشريت لهنايا ال thon تاع الزيت، ال thon تاع طوماط، يعني كل وحده فيها داخل 3 ب24,500. تسحقيها للسلايط، تسحقيها les sauces tomates، المهم وين حبيتي. وكنت تلاقيت هذا fromage Tartelette بزاف هايل، هذا ماهوش تحضيره جبنيه، هذا راهو جبن. كنت déjà استعملته في رمضان اللي جاز. الجبن هذا كنت تاع البيدون، كنت déjà ذقته بزاف هايل يا البنات، يدير 43,600 غرام. وشريت ثاني fromage Napoli 800 غرام ب32,000. وراكم تعرفوا الصيف والسخانه غير ماكله خفيفة، و surtout الولاد لو كان ما تكلخي لهمش ديري لهم تشكشوكه وديروا لهم الفوقه الفرماج يذوب، ما راحيش كامل ياكلوا هذيك الماكلة. المهم اي حاجة ديريها لهم ديري لهم الفرماج وخليهم ياكلوا بالصحة والراحة. انا ولادي ما ياكلوا ليش كامل التشكشوكه، يعني كي نديرها لهم ونكسر عليها البيض وندير عليها fromage râpé راهم رايحين ياكلوها والله العظيم. صدقوني جربوا الحيلة مع وليداتكم، على الاقل نكلخوا لهم ياكلوا لنا شوية نتاع الخضرة. وكنت شريت لهنايا la crème fraîche بطوش، كنت حابة هذه النوعية نتاع الحلو ومالح، دير 11,500. كنت شريت deux boîtes، ما حبيتش يعني البواطه الكبيرة هكذا باش ما تفسدش. كيما نعرفوا la crème fraîche كي نفتحوها 3 ايام ونرموها. وشريت لهنايا طماطم الحارة اللي ما نستغناش كامل عليها، هي وعمور 800 غرام دير 31,000. كيما راكم تشوفوا خياتي روعه، اللي مازال ما جربتهاش نقول لك اختي جربيها وشوفي النتيجة، ما تعطيكش كامل هذيك القروصيه والحموضيه في الماكلة نتاعك. معجون عمور 800 غرام دير 27,000 الحجم الكبير. وكنت شريت لهنا غبرة شوكولا تويسكو تاع 500 غرام، كنت خلصتها ب35,500. الولاد راهم حابين يقطعوا لي الحليب على هذاك شريتها لهم لانه يحبوها بزاف مع الحليب. ولهنا البنات كنت شريت مايونيز ليسيور 425 غرام ب35,500. ليسيور هي المخيرة والبنة ما شاء الله. وكنت شريت لنا خل سيدنا، خل الكحول ب10,500، نستعمله للتنظيفات. راح نشارك معكم بزاف خلطات للتنظيف. وثانيا البنات الخل الأبيض تيجر يدير 21,000 اللتر. شوفوا البنات هذا التيجر إذا لقيتوه غير شروه، بعطر الليمون متعدد الاستعمالات، تقدروا تستعملوه للزجاج كما تقدروا تعقموا به الدجاج، تمسحوا به ال cuisinière تاعكم، الثلاجة، راهو ينظف ويعقم بلا ما تخلطوه مع مكونات واحد اخرين. اذا لحقتي لهنا اختي العزيزة ونسيتي باش ديري ال j'aime، نقول لك حبيبتي ديريه، ما راكي خاسرة والو، بالعكس راكي رايحة تستفادي بزاف معنا في هذه القناة. راهم جايين وصفات وتدابير وخلطات راكم رايحين تستفادوا كامل منهم. وهنا خياتي كنت شريت بعض الياغورت لوليداتي، وشريت لهنا قرعه ياغو. انا دائما نشري les boîtes الصغار لوليداتي، وهذه القرعة ليا انا والزوج كنت شريتها 15,000. وثاني خياتي كنت شريت لهنا تورتيلا هاني، أول مرة راح نستعملها، فيها 10 لداخل ب35,000. اللي موالفة تستعمله تحط لي في التعليقات est-ce que مليح ما راهش مليح. أنا موالفة نستعملها marque واحدة أخرى وما لقيتهاش هذه المرة. وشريت ديول العائلة دير 10,500، موالفة 10,000، هذه المرة زادوا لها شوية. وشريت لهنا سميد مولا من رقيق كامل 5 كيلو ب33,000. ندير به المسمن، ندير به البغرير، ندير به الفطيرة. شوفوا خياتي باش يبقى لكم السميد والفارينة، يعني ما يدود معاكم ما والو، ديروه في ال congélateur. انا راني دايرته في الفريغو، في البرودة ما تخافوش كامل منه، بصح في السخانه راهو يدود لكم. وشريت لهنا فارينه اغروديف ب16,000 5 كيلو. حوست على سفينة، موالفه نستعمل سفينة، حوست على سفينة في هذه ال supérette ما لقيتش. وشريت زيت اليون تاع 5 لتر ب65,000. كيما قلت لكم حبيباتي فارينه اغروديف كنت déjà استعملتها من قبل، وهايله يا البنات، المخبوزات، المعجنات، الحلويات. تخدمي بيها كلش وما تخافيش. في الاول قبل ما نستعملها كنت نخاف منها، بصح كي استعملتها ولات تعجبني وكي نلقى منها نشريها. المهم خياتي كانوا هذو هما المشتريات من مواد الغذائية مع الاسعار، ودرك نجوزو للمواد التنظيف. شوفوا خياتي هذه الشامبوا اذا تلاقيتوا بها غير شروها. اولا راهي شامبوا عائلي، ال flacon تاعها يرفد اللتر وما راهيش غالية بزاف، راهي دير 42,000. هذه شامبوا خياتي surtout مع الصيف والبحر والشعر ينشف ويولي في حاله. جربتها ليا ولبنتي ما شاء الله. وكنت شريت هذه الشامبوا والبلسم للزوج الكريم، كما راكم تشوفوا كانوا دايرينها promotion. كما نعرفوا الرجال يغسلوا باي شامبوا راح تجي على شعرهم. هذيك الموف ولا هذيك ال rose راهي شامبوا، وهذه الغوج راهي après-shampoing. يعني ما لقيتش après-shampoing تاع ال rose، شريت هذيك ال rouge mais معليش. وشريت لهنايا gel douche Venus، هذا بزاف هايل البنات، عنده واحد الريحة ما شاء الله، 18,500. وهذا gel douche ال orange اللي ما نستغناش كامل عليه، كان يدير 10,000 دوكا راهو يدير 13,500، عنده واحد الريحة بزاف هايلة. شكون راهي كيفي مازالت تحبوا تحط لي تحت في التعليقات. وكنت شريت لهنا معاطر الجو Odorise les sanitaires اعزكم الله ب19,500، اللي ما نبدلوش كامل surtout ال rose، même ال mauve عنده ثاني ريحه شابه. صانيبو امير اللتر يدير ب12,000 كيما راكم تشوفوا. حوست على الابيض اللي مولفه نشريه ما لقيتوش، لقيت هذا ال rose جبته. وكنت شريت لهنا gel stick ب32,000، هذه الباطه من الحجم الكبير فيها 1 كيلو، مليح بزاف، تسيقوا به في les sanitaires، تسيقوا به الارضية ما شاء الله، surtout اللي عندهم الحشرات وعندهم القرلو وعندهم النمل، كي تسيقوا به راكم رايحين تقضوا كامل على الحشرات. Clean adoucissant منعم الملابس، كنت شريت deux tubes، لل tube الوحدة 18,000، عنده واحد الريحة بسم الله ما شاء الله. راح ندير به واحد التدبيره نشاركها مع خياتي باذن الله. lingettes من الحجم الكبير 18,500، راكم عارفين الخرجات واللي عندها الولاد رايحة تستعملها بالبزاف. وكنت شريت لهنايا اومو كانوا دايرينو promotion ب24,000، نغسل به الفراش les tapis، وثاني نستحقوا لخلوطات التنظيف. وكنت شريت لهنا كريستو بلورات الصودا اللي ما يخطينيش كامل في داري ب14,000، يعني كل ما تكون قريب تخلص لي شكيوره لازم تكون الثانية في الدار. هذا يا البنات ما يخطيكمش كامل في دياركم، راكم رايحين تلقاوه كي الحسنة. وشريت لهنا خياتي منظف بروفيت اللي شفتهم كامل يهضروا عليه، صراحة شريته باش نجربه، راهو متعدد الأسطح، كنت خلصته ب19,000. مبيد ستوب بريحة القارص اللي ما نستغناش عليه في الدار، راهو داير الذبان فينا حالة هذو الايام. الحجم الكبير كنت خلصته ب30,500، يعني كما قلت لكم البنات الذبان راهو داير حاشاكم فينا حالة. وهذا ال produit نتاع ال cafard لل sachet يدير 4500، déjà كنت شاركت معاكم الوصفة نتاع القرلو، راكي رايحة تتهني منه ضربة واحدة. نحط لكم رابط الفيديو في تعليق مثبت ولا في صندوق الوصف. بروفيت liquide vaisselle 5 لتر يدير 75,000. شوفوا خياتي انا مولفه نستعمل dose نتاع 5، ما لقيتوش، لقيت غير هذا بروفيت، راح نجربه ونشوفه. وثاني البنات شريت بروفيت صابون liquide فيه زوج ريتلات ونص يدير 38,000. نبغي نشري هكا صوالح يشدوا لي ب 3 mois 4 mois اذا كانت يد واحدة تستعمل. كيما انا الايزيس كي نشري 5 لتر راح يشد لي خير وبركة، يشد لي حتى 4 شهور باش يخلص اذا كانت يد واحدة تستعمل وباستحفيظ. شريت جافيل dose 5 لتر ب26,000، ملي كان يدير ب22,000 راهو غير يزيد يطلع. بصح مليح يا البنات، انا ديما نقص في قرعه صغيرة، وهذاك القرعة يعني نخفو بالماء، ما نخليهش هكاك قاطع لانه راهو يضر في صحتكم خياتي. وحتى ولا كي تزيدوا له الماء راهو ثاني راهو قاطع البنات. وشريت لهنا بروفيت غسل الملابس نتاع 10 لتر. هذه المرة قلت ان شاء الله على شهرين، شهرين ونص ما نزيدش نشري بزاف يا البنات. الغسيل الحوايج رانا تقريبا. كل يوم تقريبا، كل يوم مع الصيف والتدباش والسخانه راكم عارفين. شريت هذا كان عجبني الريحة نتاعو ما شاء الله، كنت خلصته ب130. هذه المرة لقيت بزاف منتجات نتاع البروفيت في هذه ال supérette، كيما الايزيس liquide نتاع الاواني. كنت حابة فافو ما لقيتش، قلبت كامل عليه الدنيا ما لقيتوش في هذه ال supérette، لقيت غير بروفيت. ما على باليش est-ce que ملاح ولا لا، لا دوك نجربهم ونشوف. المهم خياتي العزاز، كان هذا هو القضيان الشهري للشهر juillet 2026 من مواد الغذائية، مواد التنظيف مع الأسعار. وقولوا لي خياتي est-ce que عجبكم الأسعار؟ راهم غاليين ناقصين؟ يعني الأسعار راهي تتبدل من ولاية لولاية، وكل وحدة تقول لي الأسعار إذا راهي غالية ولا ناقصة، وتقول لي هي واش من الولاية راهي، باش ندو أفكار des idées من بعضنا. وعلى بالي خياتي راكم حابين تعرفوا السعر شحال جاني كامل في هذا القضيان. جاني 1,523,000، لانه كما تعرفوا انا خياتي نقضي، يعني ما نقضيش بالشهر، نقضي بالشهرين. العائلة تاعي صغيرة ما راهيش كبيرة بزاف، يعني كل ما نروح نقضي دائما ندوبلي هذيك الحاجة باش الشهر اللي موراه ندير حاجة واحدة اخرى، ما نعاودش كل شهر نروح نقضي. المهم كل وحده وكيفاش. déjà راني شاركت معكم القضيان للشهر ماي، من ثم ما زدت شاركت معكم حتى لشهر juillet. وهنايا خياتي العزاز كنا لحقنا نهاية la vidéo، ما بقى لي نقول لكم اتهلاو في رواحكم، اتهلاو في صحتكم، ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفة ولا تدبيرة جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه.